الملك ولا الملوك، يعني ولا السلاح كيجي لحنا من الخارج، يجي ينزل في دار البيضاء، شكون اللي يستقبلوه؟ مغاربه. الجيش الملكي. الجيش الملكي هو اللي يستقبل. يخبيوه عندهم ومن بعد يعيطوا لنا حنا نديوه. هذه في وقت محمد الخامس وفي وقت حسن الثاني. حسن الثاني قال لك شوفوا، حنا نعطيكم السلاح، وعطونا السلاح هم بروحهم. قال لكم بصح ما نحبوش كرتوشه وحده تحكي بها في بلادنا، نديوه نروح direct تدخلوه ولا تدخلوه. Donc من ناحية المغاربة يعني في الحقيقة ما نجموش نكروه. ما نقدروش نكروه هذا. ما نجموش نكروه. بالك الناس اللي ما على بالهمش يقول لك هذا راه يبالغ. Mais انا ما نبالغش انه هذا انت عشتها انت كمسؤول. أنا عشتها. وباش نزيد حاجة، الملك ولا الملوك يعني ولا السلاح كيجي لحنا من الخارج.